إيجابية، كأنه استيعاب يعني إيجابي، في حين أن يعني الامتثال هو أقرب إلى التلقي السلبي أو المشوب بالضبط. شكرا. شكرا دكتور سحمي. مداخلة الآن مهندس سعيد الغامدي، تفضل. مساكم الله بالخير. نشكر الضيف الكريم على هذه المحاضرة القيمة. الواقع انه بعد ما تكلم الاستاذ الناقد الرقيب وايضا الاستاذ احمد العاجلي عن موضوع المحاضرة والجوانب الفنية النقدية فيها، أنا في الواقع أتي من زاوية أخرى لأطرح سؤال عن كنت أتمنى أن يربط المحاضر الرواية الغربية وأثارها في المجتمع وإلى أين أخذته، والرواية العربية وعدم تأثيرها الكبير في دفع المجتمع إلى الأمام. كلنا نعرف على الأقل، هو من المعروف أن شكسبير وغير شكسبير من الأدباء الإنجليز وأيضا الفرنساويين رواياتهم كان لها وقع وما زال لها وقع في تثقيف وتأثير في المجتمع. ولكن أين الرواية العربية؟ أين الرواية في مصر بعد نجيب محفوظ وغير نجيب محفوظ؟ ربما أنه نحن هنا نتحدث عن النقد من أجل النقد فقط. ألا ترى يا دكتور أنه يجب أن نتجاوز النقد من أجل النقد إلى آثار النقد وما يجب أن نتوخاه ونتوقعه من انعكاسات من وراء النقد على المجتمعات وعلى التقدم؟ انشغلنا ترى بالإحياء كثيرا، ولكن إلى أين ودانا ذلك الإحياء؟ شكرا جزيلا. شكرا مهندس سعيد. هنا لدي سؤال من المهندس محمد الهويش، يسأل المحاضر يقول: كيف ترى إثراء الرواية الأندلسية في التراث والأدب العربي؟ وهل ساهمت في الثقافة العربية؟ وهل واجهت نقدا أدبيا؟ طبعا في سؤالين أخرى. معروف أننا نعيش، هذا السؤال من المهندس معن عثمان. معروف أننا نعيش زمن المادة والتكنولوجيا والحاسب الآلي والاختراعات والمخترعات المنتجة علميا واقتصاديا. ليس ذلك فحسب، بل الإنتاج مربح. أين وكيف نضع العلوم الأدبية والثقافية في الخانة الصالحة المفيدة؟ من الكاتب الأستاذ عبد الله أبو زنادة يقول: أود أن أشير إلى أن الآيات القرآنية، نحن نقص عليك أحسن القصص وقصص ألف ليلة وليلة، وسياق محاضرتك لربط الرواية العربية إلى جذور أوروبية. أرجو أن تلقي شيئا من الضوء عن هذه الجزئية. هل هناك مداخلات أو أسئلة؟ طيب نضيف الآن التعليق للدكتور 5 دقائق.
الان نحن يعني نستاذن منك، يعني اذا في دكتور سحري له مداخله يدخل معك على الخط، اعتقد شيطان الشعر الان راح يعني. لا هو لما يبدا الكلام يجي يحضر يعني، وبعدين بيمشي بمزاجه برضه. بس هو بالمناسبه انا رايي النقد دي 10 شياطين، مش الشاعر ليه شطر واحد ماشي. النقد 10 شياطين، لانه كيف سيتمثل الاعمال الادبيه على تنوعها وعلى تنوع اشكالها وعلى تنوع قضاياها، وكيف سينتقل من طريق نبكي من ذكرى حلال ومنزلي الى روايه نجيب محفوظ او روايه مكتوبه 2017. اولا انا يعني في غايه السعاده بكل الملاحظات التي ابداها الحاضرون الكرام، طبعا ويسعدني يعني ان افكر فيها، لانني دائما يعني ما كتبته او ما فكرت فيه دائما اعرضه على مستمعين واستمع الى ما يقولون ثم افكر، واحاول دائما ان افكر بطريقه من يسال وليس بطريقه من يسلم لما يقرا او حتى من يسلم لما يكتب، ولهذا اكتب ما اكتبه 10 مرات ولا لا مشكله عندي، لانني يجب ان اعبر عن نفسي يعني وان اعبر عما اريد، حتى لو اقتضى ذلك ان امزق شيئا كتبته تمزيقا كاملا، لانه لا سبيل للابداع الا هكذا. استاذ حسين مع حضرتك فعلا، وانا مساله اخراج معه مساله بالغه الاهميه، لكن المشكله انها تحتاج الى فريق من الباحثين. لكن فعلا دي مساله بالغه الاهميه، واؤكد هذا انها بالغه الاهميه، وانه لا يمكن ان تظل الثقافه العربيه هكذا مثلا تلقي المصطلحات، وهذا مفيد ولا جدال في رغم بعض الجوانب السلبيه، لكن لم تؤرخ لمصطلحاتها الخاصه، لا سيما ان هناك عديدا من المصطلحات التي يعني واجهت تغيرات كثيره جدا، وهي تغيرات تعكس تغير نظره الثقافه الى منتجاتها الثقافيه. دكتور محمد رشيد رضا فعلا موجود، ويعني قرات بعض ما كتب، لكن انا اكتب ما قلت جزء من الجزء الاول من الكتاب، وانا اعمل في الجزء الثاني من بدايه القرن العشرين حتى الحرب العالميه الثانيه، او حتى 1950 او 52. استاذ سحمي طبعا معاك حق في الكلام عن لويس شيخ، ولكن الحقيقه ده كلام حضرتك بيجعلني اشير الى ملحوظه بالغه الاهميه. الناس حين يتكلمون عن رفاعة الطهطاوي لا يذكرون الا الطهطاوي صاحب تخليص الابليس في تلخيص باريس، ولا يتوقفون عند الكتب الاخرى الكثيره التي قدمها الطهطاوي سواء كانت تاليفا ام ترجمه. وطبعا مثلا يعني لا يكاد يعرف على نحو كبير انه واحد من اوائل المجددين في النحو التحفه المكتبيه. وهذه هي مشكله علاقتنا بكل من صنعوا النهضه العربيه الحديثه في اي مجال من المجالات. وانا يعني اكتب هذا يعني قرات الكثير ان لم يكن معظم، قرات قدرا كبيرا جدا كل ما استطعت ان اصل اليه من نتاج القرن، وكنت حين اقرا افاجئ بمعلومات غريبه جدا، افاجئ بمعلومات غريبه، يعني معلومات تحفز من يقرا الى ان يعيد القراءه مره ومره. التخطيط الذي شبه تصنيف شيخو للشعراء العرب في المسيحيه وانعكس، الحقيقه انا لم الاحظ انه انعكس في تلقي الروايه، لانه الغريب في الامر انه موقفه يتماثل مع موقف الاخرين، لانه الروايه كانت تمثل ارقا لهم لانها تخيل بالدرجه الاولى، وهذه هي المشكله. وطبعا المشكله بالمناسبه لها جوانب كثيره جدا ذات علاقه بالتراث العربي تحتاج الى عمل طويل جدا. يعني وليها علاقه حتى بفكره تلقي القص او حتى بفكره تلقي القص القراني. مرحله التمثل كمرحله سماحه الانسان، انا في ظني انه في القرن ال19 يعني يكفي ان نلخص الفرق بين ما يحدث في اول القرن ال19 وفي ثلثيه الاول في مشهد قصير جدا، حين احتل نابليون القاهره ضربها وضرب الجامع الازهر، ضربه بالمدافع، تسارع الناس وتصايحوا وجاروا يا نبي الالطاف نجيب مما نخاف. المشهد الثاني ومشهد بالغ الغرابه وعميق الدلاله، ان في 25 سنه، اقل من 25 سنه، هم الذين قالوا يا نبي الالطاف نجينا مما نخاف، هم وابناؤهم هم الذين كانوا جند جيش محمد علي الذي صنع امبراطوريه. معناه
ايه؟ معناه ان في تغير، ان هناك تغير رهيب يحدث. يترتب على كده انه انا في ظني انه لم يكن هناك احساس بان العربي او المثقف العربي في القرن التاسع عشر يمتثل الثقافه الاوروبيه، لا، هو الغالبيه كانت بتدرك انها امام شيء جديد وان المجتمع يحتاج، ولذلك صاغوا المصطلح اللي انا قلته، قالوا مصطلح التمدن، هم اللي قالوه مش انا، اننا نحتاج الى ان نتمدن. طب كيف نتمدن؟ يبقى قالوا بداوا يفكروا كيف ناخذ من الثقافه او من الحضاره الغربيه، ثم كيف نوائم بين ما ناخذه هذا لاننا نحتاجه وبين ما لدينا. والتمثل هو المصطلح، انا صغت المصطلح بالدرجه الاولى يعني. لو سمحت دكتور. اتفضل. طبعا يبدو لي ان التمثل هو المرحله الوسطى بين الامتثال فالتمثل فالتمثيل. اذا وافقتني على هذه الثلاثيه انه الامتثال يسبق ثم تمثل الشيء ثم تمثيل. ناقشوا على الاشياء. طيب بين الامتثال والتمثيل. يعني المصطلح اللي اخترته انت هو مصطلح وسيط يبدو لي. يعني ممكن، لانه بصراحه برضه صراحه حضرتك المصطلح المستخدم في الدراسات الثقافيه مصطلح التمثيل، لكن الحقيقه انا لم اجد في عقلي ما يدفعني الى ان استخدم هذا المصطلح، ولذلك يعني وضعت مصطلح التمثل الثقافي، وقصد دي تحديدا اللي هو عمليه الهضم التي تقوم بها ثقافه قوميه تستوعب بما تنطوي عليها هذه العمليه من اليات بالدرجه الاولى. لكن انا يعني اصارحك بانه انا ناوي اذا ربنا اداني العمر يعني الجزء الثاني من الكتاب هعمل في الاخر خاتمه الكتاب هعمل مناقشه للمصطلح، يعني اعاده مناقشه. انا طبعا انا بجادل نفسي، ما اعمل ايه يعني؟ اجادل نفسي، وبالتالي بالنسبه لي اي حل هو حل مؤقت. يعني اي حل ثقافي ده حل مؤقت. التمثل يا دكتور بعيد عن التقليد؟ لا، ليس تقليدا، لا، التمثل هو الاستيعاب. كيف استوعب شيئا او فكره جديده. ازاي استوعبها؟ هو ده اللي هو كيف اتمثل. طيب الربط